السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات، أوجد قيمة A و B. معنى هنا A تربيع ناقص B تربيع بتساوي 49. المطلوب إيجاد قيمة A وقيمة B. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا ده فرق بين مربعين. هنا دي تعطي ال A تربيع ناقص ال B تربيع، دي زي ايه بالظبط؟ هنا A زائد B بين أقواس مضروبة في A ناقص ال B بتساوي طبعا التسعة وإيه؟ 49. طيب احنا عندنا ال49 دي ممكن عبارة عن ايه؟ واحد مضروب في 49 بيعطي ال49. جميل جدا. وكمان معانا ال49 مضروبة في الواحد بتعطي ال49. طب وايه تاني؟ 7 في 7 تعطي 49. طيب احنا عندنا طبعا هنا ال A زائد ال B لازم تبقى أكبر من أو تساوي A ناقص B. طيب في الحالة دي هنا يبقى المفروض هنا الواحد هيكون أقل من مين؟ من ال49. يبقى بالتالي دي مش ممكن إنها إيه تنطبق عليها الحل. طيب نشوف اللي بعدها. هنا دي هنا معناها ال49 هنا بتكون هي الأكبر من الواحد، فبالتالي دي صحيحة. طيب موضوع السبعة في سبعة، طبعا هنا السبعة هنا هتساوي طبعا 7، ممكن انها تنطبق. يعني اذا انت معاك الحلول هنا في نمرة 2 دي ونمرة ايه 3 دي، لكن الحل الاول ده طبعا استحالة. طيب هنبتدي نشوف ونتحقق طبعا من كل الحلول دي. في الاخر لابد ان احنا هنتحقق ونشوف بنفسنا. هنا عندك ان ال A زائد ال B دي بتساوي كام؟ بتساوي ال49. جميل جدا. طب وال A ناقص ال B دي بتساوي هي الواحد. احنا بنشتغل هنا تمام. طب ما تيجي ان احنا نعمل عملية ايه؟ جمع. اما نجمع هنا طبعا A و A يعني 2 A، وهنا دي عدد ومعكوسه، يبقى هنا راحوا الاتنين دول مع بعض، يبقى بالتالي يعني هنا دي خلاص، يبقى دي بتساوي 49 والواحد يبقى بتساوي كام؟ 50. طيب انا هقسم على معامل A اللي هو الاتنين الطرفين، فنختصر الاتنين دي مع الاتنين، يبقى اذا هيطلع قيمة ال A بكام؟ بخمسة وايه؟ ب25. يبقى وصلنا ان ال A ب25. طيب هنا نبتدي برضو ممكن ان احنا نكمل ونشوف معانا عشان نوجد قيمة ايه؟ نوجد قيمة ال B. طيب انت عندك هنا ان ال A هنا زائد ال B بتساوي كام؟ بتساوي ال49. جميل. طب اللي انت جايبها لسه ب25 زائد هنا ال B بتساوي ال49. طيب يبقى اذا هنا عايزين نقول ان ال B هنا بتساوي ال49 ناقص ال25. يبقى اذا هنوصل لمرحلة ان ال B هنا هتساوي كام؟ 4 وايه؟ 24. يعني انت معاك ال A ومعاك ال B هنا، يبقى اذا ال A والبي هتساوي كام؟ هتساوي هنا 25 وكام؟ واربعة وايه وعشرين. ولابد لنا ان احنا هنتحقق ونشوف الكلام ده هيطلع مظبوط ولا لا، ونسيب خطوة التحقق الى ان ايه نشوف الخطوة في حالة الايه السبعة دي. طيب هنا انت عندك ان ال A زائد ال B هتساوي كام؟ هتساوي 7. جميل. وهنا ان البي هنا هتساوي كام؟ البي هتساوي 7 ناقص الايه. طيب يبقى اذا بس الخطوة دي لسه شوية هنأجلها. هنا ناخد معانا ان الايه ناقص البي بتساوي ايه؟ هنا هتساوي معاك ال7. جميل جدا. طب تعالى اما نعمل عملية ايه؟ الجمع. اما نجمع يبقى هنا 2a بتساوي كام؟ بتساوي هنا 14. هتقسم لي على معامل ال A اللي هو على الاتنين،
يبقى هنا هنوصل لمرحلة ان ال A هتساوي كام؟ 7. يبقى هنا ال A بتساوي 7، فبالتالي هنجيب معانا هنا ال A زائد ال B هتساوي طبعا هنا 7، فبالتالي هنا ال B هتساوي كام؟ هتساوي 7 ناقص ال A، يعني ال B هتساوي 7 ناقص كام؟ 7 ناقص 7. يبقى هنا هوصل لأن ال B هتساوي الصفر. طيب يبقى انت عندك ال A ب7 وال B بتساوي هنا صفر، يبقى عندك ان ال A وال B هتساوي كام؟ هتساوي 7 وايه وهنا وصفر. طيب تعالى بقى خطوة ايه؟ التحقق. عايزين ان احنا نتحقق من الحلول بتاعتنا اللي احنا اوجدناها دي، ونشوف المسألة كانت جاية لنا هنا عبارة عن A تربيع ناقص B تربيع بتساوي كام؟ بتساوي 49. طيب هنا ال A اللي هي بكام؟ ب25 اهي، يبقى 25 تربيع ناقص معاك هنا ال B اللي هي 24 تربيع. دي بتساوي المفروض هنا في المسألة اللي كام؟ 49. واحنا طبعا احنا لسه خطوة التحقق ده هتساوي ولا لا، هنشوف الموضوع ده. طيب ال25 طبعا تربيع بالرياضيات الفيدة، للي كان بيتابع الكلام ده هيعرف على طول يوجدها في الحال. يبقى هنا هتكون معانا هنا 625 ناقص هنا هيكون معايا 576، طبعا بتساوي هنا 49. طبعا هنا عايزين هنطرح العددين دول من بعض، 625 ناقص 576 هيساوي كام معاك؟ هيساوي 49. وطبعا هنا على الجانب الآخر 49، يعني إذا الاتنين إيه؟ متساويين تماما. طيب عايزين إن احنا نتحقق من الجانب الآخر في حالة الأعداد اللي متواجدة معانا 7 والصفر. عندك هنا ال A تربيع ناقص ال B تربيع، دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا 49. دي المسألة المعطاة لنا. هنكتب ال A هيكون بتساوي 7 تربيع ناقص ال B اللي هي الصفر تربيع بتساوي 49. وطبعا احنا عايزين نثبت الكلام ده بتساويها ولا لا، فبالتالي ال7 تربيع دي هتكون عبارة عن 49 ناقص هنا الصفر، طبعا هنا بتساوي طبعا الجانب ده 49. أصبح معاك هنا 49 ناقص الصفر هيكون معاك 49 بتساوي هنا كام؟ 49 أيضا. يبقى إذا الحلول بتاعتنا أصبحت صحيحة وتحققنا منها وأثبتنا الكلام ده كله، إن مجموعة الحل هنا عندك إن ال A وال B ب25 و24، والمجموعة التانية ال A وال B بتساوي هنا ال7 والصفر. أتمنى إن أنتم تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.